فجعناها قلنا لها احنا باش نلعبوا في اللعبه هذيك وانت باش تصورنا وشوف كيفاش. يخي جبدت روحها وقعدت تضرب في خماساتها في سداساتها. اي مرحبا بكم في قناتي بنت بوها، مرحبا بكم في القنطاوي. حميم سوسه هذه المناج متاع حنا بعل القنطاوي. مشينا في الليل بالطبيعه، فطرنا، مشينا تعشينا بالطبيعه في الليل، مشينا القهوه كذا. بعد فكرنا باش نعمل ريزيرفاسيون فك الرحله البحريه اللي من غدوه. ماذا بيك ديما خاصة في وقت كيما توا وقت الذروة تعمل ريزيرفاسيون. هذه كانت من أسبوعين التالي، ما لحقتش باش نمنتجها، قلت هي نهبطها لكم اليوم. نعرفكم بالوالدة الصغيرات اخواتي العائلة هكا معناتها العائلة الصغيرة والعائلة نسبيا الكبيرة. قلنا نخرج نعملوا تفرهيدة، نمشيو للساحل ندوروه، نعملوا هكا جولة باهية، منها تفرهيدة منها تبع بيحة منها كواحد ينسى تعب عام كامل. في الحقيقة القعدة هذه قعدة انتظار، ومنها انتظار ومنها قعدة باش نرتاح، ومن بعدك القعدة اللي قعدناها في القهوة. الحقيقة ياسر الدنيا سخونة، ربي حسن اللطف، والحمد لله اللي هي سخانة ماهيش حاجة أخرى. الحمد لله على نعمة الصحة، الحمد لله على نعمة التفرهيد، على الضحكة الحلوة. هذاك هو به الفايدة. حبيت نقول زيادة حاجة أخرى، الشط فيه الحريقة كما أغلبية الشطوط معناتها في العالم الكل، والحشيش هذاك كل شيء نتيجة للتغيير المناخي في السنين هذه. ننصح بالله اللي يشوف حريقة ماذا بيه يخرجها على الشط أو كيهزها من راسها، وكان الكبيرة. وإذا كان الصغيرة هذيك ترانسبارنت اللي بتتشافش ولكن الألوان الأخرى الصغيرة، ننقبوا مربع في دبوزة متاع ماء من شيرة الوسط. إن شاء الله في قناتي الأخرى أزمن جميل مع هدى أوريكم كيفاش الطريقة. تبعوا معناتها بالطبيعة، أنا عندي قناة هذه وعندي قناة أزمن جميل مع هدى، قناة خاصة بالطبخ. يعني كيف نشوفوا الترانسبارنت هذيك في البحر نهزوها بك هذيك الدبوزة، تدخل هكا بماها بكلها ونحطها على شفية البحر على الرمل، تو وحدها تو سي معناتها تنتهي. وهكذا دواليك الأكثرية نلقاوهم ترانسبارنت على شفية البحر. حتى الكبيرة هذيك نجمو نلقاوها في الأعماق ولا نجمو نلقاوها في الشافية، أما في الشافية تبدأ هي تسيبك السم متاعها، عافانا وعافاكم الله. لكن الحقيقة معناتها عمنا وشيخنا وتفرهدنا وما صارتش هكا معناتها يعني حاجة يعني ما حرقتنيش برشا، ما كانتش اختيرة. يعني كانت ما ثم حرقية صحيح، لكن مش بالدرجة الاختيرة اللي تلصق في البدن. ساعات ثم حريقة تلصق ديريكت في البدن، فمعناتها يلزم واحد يتوجه ديريكت للمستشفى. انا تجربتي مع الحريقه نحط الرمل، ثم شكون يحط البصل، ثم شكون يحط الطماطم، ما نعرفش كان ثم شكون هكا عنده طريقه باش نجمو يعني ننفعوا غيرنا في كيفاش معناتها تهفتك الوجيعه هذيك نتاع الحريق. استعملنا الحق بماضه بيافين ماذا بينا كي نستعملوها في الليل كيف نروحوا بعد ما ندوشوا كل شيء نعملوا بيافين، تصبح امورها واضحه، البلاصه تفاتوا كل شيء. نرجعوا للرحله البحريه متاعنا والفرجه محليها. شوفوا البحر كيفاش زيت. الحقيقه ما ثماش رياح، ما ثماش نسمه، كلشي كي دخلنا هكا العمق البحر ولت ثم نسمه هكا بحريه كما كالمعهوده. ربي كما قلت يخفف اللطف، والحمد لله اللي هي سخانه ماهيش حاجه اخرى. الحقيقة شيخنا تفرهدنا معناتها الباتو هذه ديما الحق مولاه معروف، ديما نركبوا فيه، يعجبنا ياسر. معناتها قاعدته مرتاحة، ثم طاق ذاك ريد شوسي، ثم الفوق زيد السطحة متاعو زيد فيها فيو بانوراميك تعمل 66 كيف. لنا العائلة متاعي الصغيرة والمصغرة والكبيرة نسبيا، اخواتي عندي خيات ربي يفضلهم لي وربي يفرحهم
يفرحهم. عندي بنيه وليتو راجلي ربي يحفظكم ويحفظ عائلتكم الكل. لاني هبطنا للغواصه كيف وصلنا لعمق البحر تقف شويه الباتو باش نشوفوا اكل الاسراب نتاع الحوت، راهو الوان واشكال وكل شيء، لكن البحر هكا كيف وصلنا ظهر له هكا باش يدردر شويه. يعني بديت ثم الامواج الطالعه لأن فرجة فيهم مش نورمال الحق، يرمي لهم هكا تقريب حاجة هكا دي بارتيكول صغار يشبه المحمصة، ما فهمتهمش شنو الطعم يمكن تاع السمك باش نجمو يعني نشوفوهم الأسراب سرابي يبداو يجيو كذا تشوف هكا. شفنا حتى حوتة كبيرة تاكل في حوتة صغيرة كما المثل اللي يقول حوت ياكل حوت وقيل الجهد يموت. لطف عليكم. كيف وقف لهنا الباتو باش اللي يحب يعمل غطسة يعملها. ننصحكم تلبسوا هكا معناتها لباس هكا خفيف في رحلات من النوعية هذه باش تحس روحك أليز وتبدأ هكا مرتاحة في لبستك وكل شيء، وتاخذ احتياطاتك زيادة كمان لا قدر الله. باهي لهنا قاعدين هكا نتفرجوا في موج البحر واحنا هكا نشوفوا في اسراب زاده من شنو من الحريقه راكم تشوفوا فيه، لكن ماشي على الشط سبحان الله نشوفوا فيه ماشي العمق البحر يعني في الاتجاه المعاكس. ففرحنا قلنا بالك شي هكا سي هزت دبشها وسفسريها وقالت هيا نمشي معناتها نرجع منين جيت. هي يمكن تخرج تتكاثر ومن بعد ترجع، يمكن هكاك والله اعلم. كان ثم زاد شكون ينجم يفيدنا في الكومنتات ينجم يفيدنا في شطوط سوسة والساحل وكل شيء. ثم الحريقة هذه الكبيرة في شطوط يعني الشمال، ثم الحريقة الصغيرة والملونة هذيك مرة تلقاها كحلة مرة تلقاها حمراء مرة تلقاها صفراء وثم ترانسبارنت زاد الألوان والأشكال. السناء الحريقة على كل لون يا كريمة. لنا رحلة العودة محلها الدخلة للقنطاوي للبور ذي السياحي. هو مرسى سياحي بالأساس ماهوش معناتها بالطبيعة ماهوش ميناء صيد بحري، هو ميناء سياحي بالأساس. ثم برشا بتوات من النوعية هذه بالطبيعة. نشجع السياحة الداخلية. ماذا بينا نعرف بلادك زادة قداش مرة ركبنا فيها والله سوسة ما يتشبعش منها بالحق. كي يقول لك جوهرة الساحل جوهرة الساحل وشهادتي فيها مجروحة. كيما برشا بلدان بالطبيعة أخرى ساحلية وغير ساحلية كل واحدة عندها الشاغم نتاعها. السنة الحق الكود فودغ نتاعي على فكرة هي هرقلة كود فودغ نتاعي مشيت لها برشا مرات، لكن السنة ما عندت فيها وخذيت منها برشا حاجات مقتنيات. ثم حاجات وريتهم في قناتي هذه بنت بوها، ثم زاد المشتريات وريتهم في قناتي الزمن الجميل مع هدى. ادخلوا تفرجوا وشوفوا. عمليه زاد كانت عندي كود فودغ اللي هي راس انجلة وكاب زبيب وكاب حمام تعجبني برشا. كما يقولوا بحر الزوالي وبحر زاد المستكشفين واللي يحبوا المغامرات. بحورات من النوعية هذيك هي اللي فيها الفاليز واللي فيها اللي جروت واللي فيها كذا تعجبني ياسر، لكن أنا مش غير منصوح بها للصغار والكبار السن على خاطر هي شطوط غير محروسة. سامحوني على الليكو اللي في الصوت على خاطر منتج وانا بلاش ميكرو. الميكرو متاعي نسنة في ميكرو جديد عدم متكسر، ان شاء الله هكا نعمل ميكرو باهي وتكون جودة الصوت احلى واحلى. ماذا بيا مزيد من الدعم والاشتراك في القناة حتى يوصلكم كل ما هو جديد وزيد نتشجع اكثر واكثر. لأن هذه سطحة اللي حكيت عليها الفوقانية متاع الباتو أو الغواصة فيها زاد فيو بانوراميك كما قلت تعمل 66 كيف. قاعدة هكا نقطع في التصور مع تقطيع على خاطر بالطبيعة لازم واحد يحترم خصوصية الغير. ما نحبش نصور كان عائلتي وبعض من الناس اللي يقبلوا التصوير ولو معناتها يبدا هكا عادي معناتها عندهم هما التصوير، لكن نحترم في الحقيقة الحريات الشخصية. ثم عباد حتى نحشم حتى باش نستسمعهم.
لهنا الدخلة كما قلت لكم للميناء السياحي القنطاوي. ثم ديار البحر زيدا عندهم شط على محلاه. احنا معناتها كلنا دار قريبة من ديار البحر، ما خلطنيش على دار بي دون لو، فخذينا هكا دار يعني اس بلس دو، وحبيناها تكون هكا كبيرة وموسعة باش تنجم هكا تسع لزوز عائلات. ان شاء الله ربي يبقي عليكم الستر، ان شاء الله ربي يبقي علينا الستر، ان شاء الله ربي يحفظنا ويحفظكم ويبارك في ترابك يا تونس. لنا نوصل لنهاية الفيديو، والى اللقاء في رحلة جديدة.